السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، أهلا بيكم. عندنا النهاردة مع فيديو جديد وطريقة جديدة للكوفية. قمر قمر قمر، شوف الجمال والتفاصيل، شكلها رائع جدا، متماسكة وناعمة. الخيط إليزا كوتون جولد في منتهى الجمال، انسيابية متماسكة في نفس الوقت. دي متر، الجزء ده متر بالظبط كده اهي، متر بالظبط. دي المسافة اللي انا عملت فيها، وكانوا 82 سنتي متر. تمام، يعني 82 سوري جرام، يعني 60 سنتي عملوا 82 جرام إليزا كوتون جولد. والعرض هنا بتاع الكوفية عبارة عن 15 سنتي أو الشال 15 سنتي بالظبط. طريقته سهلة جدا وبسيطة، وبنشتغلها على السلاسل عشان ما نتعبش بعضينا، وإن شاء الله مع بعض هنتعلم خطوة بخطوة إزاي نعملها. عرفنا تفاصيل كمية الخيط ونوع الخيط، كمان الطول والعرض والوزن قلناه. ويلا بينا نبدأ فيديو النهاردة. هنشتغل مع بعض بداية الغرزة بالسلاسل وإبرة رقم 3، وبرضو ممكن تستخدمي 3.5 أو 4، هتدي معاكي شوية وسع وشوية الطول، مش هيبقى زي ما هو، ممكن ينقل 5 سنتي أو حاجة. لو استخدمتي إبرة كبيرة فبتديكي مسافة عرضية أكتر وطول أقل، فدي حسب رغبتك. هنبدأ مع بعض بالسلاسل. ممكن تعملي عدد السلاسل اللي انت عايزاها، وتعملي العرض اللي انت عايزاه، لان احنا الغرزه دي بتبقى من الغرز السهله اللي بنشتغل على السلاسل. فاحنا بنشتغل سلاسل. ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 و24 25 26 27. تمام، 27 سلسلة كانت المسافة بتاعت الغرزة ديت، الكوفية دي أو الشال ده. باجي في الغرزة 1 2 3 في الرابعة هنا بعمل عمود بلفة. تمام، وبعمل عمود تاني جنبه كده 2، وغرزة كمان، بقى كده 4 غرز. طبعا بالسلاسل بقت 4. بعد السلاسل بتاعتي وبطلع 1 2، وفي الغرزة التالتة هنا وبعمل عمود بلفة، 2 عمود، 3 عمود بلفة، باخد 2 سلسلة، وفي نفس المكان هنا بعمل عمود بلفة. وبعدين عشان امشي للمسافة التانية والعواميد بطلع 1 2 3، وفي الرابعة هنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود، 5 عمود. تمام، وبعدين لما تيجي تعملي بتبدأي، هنخلي بالنا ان احنا بنمشي بنفس الطريقة، يعني بنعمل ال3 عواميد دي هنا بنفس الطريقة، بنشتغل 1 و2، وفي التالتة هنا بعمل عمود. خلي بالك الموضوع ده مهم قوي، والترتيب 2 3، وبعدين 2 سلسلة، وبدخل في نفس المكان وبعمل عمود. تمام، بعد السلاسل بتاعتي 1 2 3، وزي ما دخلت هنا، بصوا انا دخلت هنا بعد 1 2، وفي التالتة بعمل 1 2، وفي التالتة هنا بعمل عمود، 2 عمود سوري، في الرابعة 1 2 3، في الرابعة عمود، 2 عمود، 3 عمود، 4 عمود. وزي ما بدأنا زي ما انتوا شايفين بننتهي.
انا عملت الجزء ده من السطر، وانت ممكن تبدأي وتنتهي في الجزء اللي انت عايزة تزودي زيادة. بتكرري الشغل بعد الجزء الاولاني، يعني بتعملي 4 عمود وبعدين الغرزة بتاعتك وبعدين 5 أو 4 براحتك خالص. يعني عدد الغرز هنا انا اللي بتحدديه مش انتي، يعني ممكن تعملي وبعدين تفكي الغرز اللي انتي عايزاها الزيادة، تعملي عدد غرز العواميد زي ما انت عايزة. ممكن تعملي 4 5 6، بس طبعا غرز السلاسل بتزيد. باجي ارفع انا الغرزة التانية، الدور التاني بطلع 2 3 وبعدين بلف الشغل وبدخل هنا في العمود واطلع فوق العمود عمود، تمام، واجي هنا اطلع فوق العمود عمود. انا زودت هنا في الغرزة بتاعتي، عملت الرسمة 3 مرات، هنا معمولة مرتين، يعني انا عرضت علشان يبين لكم العرض قد ايه مع الطول، لكن انا بعمل لكم كعينة كده عشان تشوفوها. باجي هنا في الغرزة هنا وبشتغل على الغرزة هنا زي ما بشتغل في ال3 دول، فبعمل 1 2 عكس بقى، نشتغل عكس 3 وبعدين 2 سلسلة وبدخل هنا بعمل عمود، وباجي فوق العواميد اللي هي هنا بعد ال3 سلاسل هنا بدخل في العواميد واعمل فوق كل عمود عمود، مباخدش اي سلاسل مع الجزء ده. 3 4 5 تمام. بدخل هنا وبشتغل 3 عمود، 1 2 3 2 سلسلة، وفي نفس المكان بشتغل عمود بلفة اهي. بشتغل العواميد، باجي هنا بشتغل فوق العمود عمود وبكمل العواميد لغاية اخر السطر بتاعي اهي. الغرزة بتاعتي اهي، شايفين عكس بعض، دي يمين ودي شمال اهي، تمام. هكمل اخر السطر وهرجع لكم تاني. ده الشكل النهائي بتاعها. بطلع 3 1 2، وممكن تعملي 2 برضو. بصوا انا هعمله لكم 2 عادي. باجي هنا عشان ما تعمليش فراغ كتير بين الغرز، ادي 1 2 3. باجي بشتغل الغرزة بتاعتي في السلسلتين دول، فبشتغل فيها 3 عمود وبعدين 2 سلسلة. متنسوش الخطوة دي مهمة عشان ايه بتتنسى. وبعدين بدخل على العواميد على طول، بعمل الرسمة ديت وبدخل على العمود على طول، تمام. بعمل عمود فوق كل عمود ايه عمود، تمام، فوق كل عمود عمود. هما 5، وانا قلت لكم ممكن تستغنوا عن العدد، تعملي عدد العواميد زي ما انت عايزة. ندخل هنا ونعمل 3 عمود 2 3 2 سلسلة وعمود تاني في نفس المكان. انا بسرع علشان احنا فهمنا خلاص الغرزة، واللي حابب يبطأ يبطأ الفيديو. ادي 1 2 والغرزة هنا 3، تمام. 1 2. بصوا شفتوا ازاي انا في الغرزة دي انا نسيت، شفتوا ازاي؟ بصوا انا نسيت هنا غرزة، افتكرتها عمود فنسيتها فطلعت. بصوا الغلطة ازاي، واخدين بالنا؟ مش باينة قوي بس انا عشان عدى العواميد فبانت معايا الاعداد، شايفين؟ هي غلطة ممكن هنا 4 وهنا 3، غلطة ممكن تبوظ لك الشغل، خلي بالكم. بس انتوا فهمتوا مني الغرزة دلوقتي. فبصوا عملت كمان ايه، بصوا عاملة ازاي تداخل، ازاي دخلت الغرزة، ازاي ما كانتش في خط مستقيم زي اللي تحتيها، لان في غرزة اتاخدت غدر كده. تمام. مش هقطع الفيديو، هوريكم الغلطة لان من حقكم تعرفوا اننا ممكن نغلط كمان عادي.
جدا وممكن نسهى واحنا بنشتغل، بس بناخد بالنا طبعا لان انا بعد عامله الغرز بالعدد، فواخده بالي ان كده العدد 3 مش 4 طبعا. فوضحت معايا مسج طبعا لازم تتفك من الاول، فانا طبعا مش هفكها عشان انا عدتكم الفكره خلاص، فمش ضروري قوي. الدور اللي وراه بعمل برضو 3. يا جماعه خلينا نغلط وانتوا تشوفوا الغلطات، ايه المشكله؟ 2 سلسله وعمود تاني، يعني احنا بني ادمين برضو بنسهى وبننسى عادي جدا يعني. فايه المشكله ما تشوفوا الغلط؟ شوفوا الغلط وصلحوه انتوا عندكم بقى لما تيجوا تشتغلوا، وركزوا اكتر مني شويه. يعني انا ما ركزتش جامد، بس اكتشفناه مع بعض واحنا بنشتغل اهو. هنبقى الغرزه مايله ومش خط مستقيم، تقولوا ايه مش عارفه تشتغل؟ لا، نعرفكم ان في ايه جزء كده ناسينه وسهينا عنه، وفي عمود كده ناقص عمل الايه الشكل اللي مش حلو ده. والعمود الاخراني اهو نحفظ، عشان انا ايه اقول ايه لا دي الغرزه دي العمود، لا ماليش دعوه بيها مش هعملها عشان ايه ده العمود. لا احنا ايه ده مش العمود اهو. 4 ونحفظهم ان هم في الاخر 4 وفي الاول 4. والعمود اهو. بص انا وصلت لغايه هنا علشان اقول لكم على العمود الاخراني اللي هو 2، ووريكم ان انا اشتغلت 2 في 2 سلسله. اشتغلت في الغرزه الايه التانية دي. شوفوا انا هشتغلت لكم في ايه، في غرزه 2 وغرزه 3. بصوا انا عايزين ابقى اوريكم الحته دي. هنا انا عملت 2 غرزه واشتغلتها، وهنا عملت 3 غرزه واشتغلتها. مركزين الفرق؟ بصوا الفرق، الفراغ ده هو اللي انا كنت مش عايزاه يبان، وعملت السلسلتين عشان كده، عشان ما تملش الغرزه معاكي، ما في زياده على الحرف. فانت تعملي غرزتين 2 بس تطلع بيهم، ما تعمليش 3. شايفين انا عملت مخصوص الجزء ده عشان اوريكم الفرق في الشغل. بصوا هنا اوضح اكتر لان ده واجهة الشغل، ده الوش وده الظهر يا جماعه، واخدين بالنا؟ فده وش الشغل. بصوا ال3 سلاسل هنا عامله ازاي، وهنا السلسلتين. الفراغ قل شويه في الجزئيه دي، والفراغ برضو قل في الجزئيه دي، لكن هنا واضح اكتر، وكمان في بروز للثلاث سلاسل بروز لبره شويه. تمام. فانا بحب يبقى الخط كده جميل. بصوا هنا عشان عملت هنا سلسلتين فطلع خط مستقيم اكتر من كده. والحته الحلوه ديت اللي نسينا فيها الغرزه بتاعتنا اهي، 1 2 3 4. روح احنا بقى نسينا العمود ده الجميل ده اللي واقف اهو وبيقول لي تحدى، وفي الاخر هتنسوني؟ لا طبعا باين بقى الاعوجاج. بصوا الغرزه راحت نيلت ازاي، هو عمود واحد بس عمل فرق كبير. بصوا ازاي مالت الغرزه معاكي وانت بتعمل. فالحاجات دي لازم ناخد بالنا منها واحنا بنشتغل. انا دلوقتي طلعت دورين وخدت بالي في الدور التاني بس انت بعد كده لازم تفكي، ما ينفعش تعديها. انا بالنسبه لي ما ينفعش تعدي، لازم تتفك من الاول، والدورين اللي اشتغلناهم نفكهم ونعملهم من اول جديد. والنتيجه هنشوفها مع بعض في الاخر شكل جميل من غير غلطه. الكوفيه بتاعتي طلع فيها غلطات صراحه، يعني عملنا فيها غلطات وفكينا، مش ما عملناش. لا انا سرحت وكنت بشتغل وانا بعمل اي حاجه، يعني انا بسمع حاجه بشتغل، وانا بسمع حاجه بشتغل، وانا بعمل اي حاجه. قاعده مع ابني بذاكر له فبشتغل معاه. فالموضوع ان احنا ما بنعملش الشغل كشغل، لا بنعمله جنب حاجه. فبنعمله جنب حاجه باضطرارا بتبقي بالك في حدتين، يعني دماغك مش شغاله لوحديها مع الشغل، لا مع حاجه تانية جنبه، فلازم تغلطي. الطبيعي ان انت تغلطي لان بالك في حاجتين، فاهمه ازاي؟ فانا بشتغل وعيني مش في الشغل، عيني في مكان تاني، فبيغلط بيحصل غلطات واكتر من غلطه كمان معايا، وافك واحل وحوار يعني. انا بقى استسهلتها، يعني سهله بقى الغرزه وكده وسريعه ومش عارفه ايه، وهعملها بسرعه وافك واحل وافك. ليه بقى؟ علشان الجزئيه بتاعت ايه بنسى الجزء ده، مش اللي عدد الغرز. لا احنا هنا اقول لكم
كده، قاعده يعني من كده من تحت لفوق. بصوا بنسى ايه بقى عشان تبقوا فاهمين معايا الحوار. بنسى الجزئيه دي، بنسى واعمل 2 سلاسل واشتغل عواميد، بشتغلش العمود الزياده. العمود ده هو اللي كان دايما انساه، يعني 3 عواميد 2 سلسله والعواميد على طول، انسى ان في غرزه زياده عمود تتعامل مع ال3 سلاسل. ودايما هي الغلطه دي في كل الايه الكوفيه وانا شغاله الكوفيه او الشال دوت، دايما هي الغلطه. يعني كل كام سطر كده افتكر مع انسى ان بنحط عمود تاني مع ال3 عواميد بنحط واحد تاني، لا بنساها وبرجع تاني افك واحد. عادي جدا. بصي احنا بنعشق اللي بنشتغل فيه وبنحب الاشغال اليدويه فما بنزهقش يعني صح بتبقى متضايقه بس لا، شويه كده بنفك يعني، بنعمل اي حاجه تانية ونحرك كده ونروح ونعمل نشغل نفسنا نشتاق بقى للابره والكروشيه. ايه ده انا مش شغاله ازاي يعني؟ انا قاعده كده فاضيه مش ممكن. فتشتغلي تاني وتالت وعاشر طول ما انت قاعده تسمعي قران، تشتغلي تذاكري الولاد، تشتغلي. بس هي الحقيقه محل المطبخ ما بتشتغليش كروشيه فيه. هوريكم بقى الكوفيه بقى مظبوط لما خلصنا الجمال بتاعنا وشوفنا تفاصيله وازاي قدرنا نعمله بطريقه سهله جدا وبسيطه. شايفين تفاصيله هايله جدا، ما خدتش وقت مننا والنتيجه حلوه قوي. طبعا انا استخدمت شويه البخار علشان تفرد الخيط معاكي شويه، ما يبان الغرزة، لانه كان متماسك اكتر من كده، يعني كان الغرز ما كانتش واضحة، كانت داخلة في بعضيها. فانا حبيت ان انا شوية بخار كده علشان اوضح لكم الغرزة تبقى باينة ليكم في التصوير. تمام. وكمان تفرد الغرزة شوية، ما عملناش كتير بس ايه بانت شوية معاكي في ايه في التصوير. تمام. شكرا لكم جدا، وكل اللي اتفرج معايا الفيديو لغايه دلوقتي انا بشكركم، وان شاء الله دايما عند حسن ظنكم وفيديوهاتنا جديده وسهله باذن الله. ومع تحيات جيهان انصار.